البطاطا يا معسلة يا بطاطا سخنة وملهلبة يا بطاطا. بكام البطاطا النهاردة؟ انت عايزها بكام يا قمر؟ انت بتعاكس بقى. الله، حد يشوف الجمال ده كله وما يقولش عليها قمر. انت ايه اللي بتعمله راسك ده؟ يا زينب، المقدم سنور الكلبي زرع عيون في كل حتة، بيحاول يدور عليا هو والمقدم دليلة، وانا عامل في نفسي كل ده عشان اعرف اشوفك، وسيادتك في الاخر بتضحكي عليا. ماشي، بس تعرفي ضحكتك حلوة قوي علي. انا عايز اقول لك على حاجة. انا انت ايه؟ خايفة اقول. انا عارف انت خايفة ليه. عارف من امتى؟ من فترة، وانا كمان كنت خايف. كل ما ابص في عينيكي وتهربي اخاف اكتر، واقول لنفسي يا علي لا، مش بعد كل اللي حسيته منها ده يطلع خوفك حقيقي. كنت بقول لنفسي مستحيل اي حاجه في الدنيا تفرقنا عن بعض، بس واضح ان اللحظه دي جت. انت مش عارف انا عايشه في ايه. انا من ساعه لما شفتك وعرفتك وانا حاسه ان في حاجات جوايا اتغيرت، حاسه ان البيت بقى زنزانه، ولما بشوفك بس بحس اني حره. انت بالنسبه لي حلم جميل، بس بخاف اصحى منه والاقي امي واقفه قدامي. طب ما يمكن لما تعرفني تحبني. انت مش فاهم اي حاجه يا علي. انا عمري ما حسيت معاها بالامان، عمري ما حسيت ان انا بنتها وانها خايفه عليا. كل اللي فارق معاها مصلحتها وبس. تعالى نهرب انا وانت وبس، ونعيش في اي مكان بعيد عن هنا. نهرب ازاي بس؟ امي هسيبها لمين؟ ناخدها معانا. مستحيل توافق، وانا كمان مستحيل اسيبها. وانا برضو امي مستحيل. مستحيل توافق بواحد زي صح؟ ساكن في بيت بسيط في حواري المحروسة، ما يقدرش يعيشك نفس العيشة اللي انت عايشاها. كل يوم كنت بشوف ده في عينيكي واخاف اكتر. لا يا علي، انا كنت فاكراك فاهمني. انت ما تعرفش امي تبقى مين. تبقى مين؟ انا بنت المقدم دليلة يا علي. ايه؟ ما قلتليش ليه؟ عشان حبيتك. حبيتيني ولا كنت بتمثلي عليا؟ انا فعلا كنت بمثل عليك في الاول، بس انا امي هي اللي طلبت مني كده عشان يقبضوا عليك بعد ما دوختهم. قالت توقعك في حب بنت جميلة. صح، بنت جميلة، اخترت الطعم صح. لا يا علي، بس انا بجد حبيتك. بطل كدب بقى. انا كان عندي حق في خوفي من الاول، بس انا كنت فاكر ان خوفي ده علشان حبنا في خطر. طلعت انت الخطر. لازم امشي. استنى يا علي، استنى، انا مستعد اسيب كل حاجه عشانك. صدقني يا علي انا معاك مش ضدك. اللي ابتدى كدب عمره ما يتصدق يا زينب، لو ده كان اسمك اصلا.